من أهم الدوال الهندسية في برنامج إكسل واللي تساعد الكثير من المهندسين أنهم يطلعوا بأفضل متطلبات هندسية وفي نفس الوقت أقل سعر ممكن. في هالمشروع عندي beam deflection، وأبغى أشوف أقل thickness أو أقل سمك للمادة اللي بستعملها اللي ممكن تعطيني deflection المطلوب. ففي هالحالة أنا ما عندي مشكلة أن الديفلكشن يطلع فوق شوي بالنسبة للمتطلبات الهندسية، ولكن في نفس الوقت أبغى أقلل سعر المادة المستخدمة، وبالتالي أبغى أقلل thickness. فنقول what if analysis goal seek. هذه هي الدالة goal seek. تختار الخانة اللي تبغى تغيرها. فأنا بقول أبغى أغير deflection، ما عندي أي مشكلة أن الديفلكشن يتغير إلى مثلا إلى حد معين اللي هو خلنا نقول 0.025 مثلا. by changing cell اللي نبغى نغيره احنا اللي هو سمك المادة thickness عشان نوصل إلى أقل سعر ممكن. فنضغط OK، يعطيك قيمة قريبة للي انت طلبتها، وبالتالي وصل إلى 0.025. طبعا للدقة اللي انت تبغاها ممكن تقول 0.025 مثلا 001 مثلا، وإكسل بيحاول يوصل قريب إلى القيمة اللي انت اخترتها. ففي هالحالة نشوف ان thickness اقدر استعمل thickness of 3.4. عجبني اضغط اوكي، ما عجبني اضغط كانسل. وتقدر تغير في كل وقت، تقدر تغير مثلا كم الماكس ديفليكشن اللي انت ممكن انك تقبله. فهذه هي جول سيك، واتمنى انها تفيدكم.